ازيك؟ كالعاده في بدايه كل حلقه فبحب اشكركم على كل الدعم اللي انتوا بتقدموه على القناه، وفاضل شويه صغيرين قوي ونوصل 400,000 مشترك، فما تنساش تعمل سبسكرايب على طول بقى لو انت لسه جديد. اشترك دلوقتي. سبق واتكلمنا قبل كده عن اهميه الصوت او تسجيل الصوت، وقد ايه الموضوع بيفرق في الكواليتي اللي بيخرج بيه الفيديو بتاعك، سواء بقى انت مثلا بتصور انترفيو فمش هتحب تسمع الصوت زي ما انت سامعه دلوقتي. بالمناسبه ده صوت الكاميرا، بس هيكون احسن على ودنك انك تسمع الصوت زي ما انت سامعه دلوقتي، وده صوت المايك اللي انا بصور بيه. كمان لو انت شخص بتصور فلوجز او انت شخص بيحب يسجل بس مؤثرات صوتيه، فاهم حاجه عندك هي الصوت. واكيد لما نيجي لحته الصوت فاهم حاجه عندك هي الاداه او المايك اللي انت هتسجل بيه الصوت، وده لان الصوت او المؤثرات الصوتيه بيكون ليها عامل كبير قوي في توصيلك للرساله اللي انت عايز توصلها. زي الفيديو اللي هتشوفه دلوقتي، مره هيكون من غير مؤثرات صوتيه، والمره التانية هيكون بوجود مؤثرات صوتيه. زي ما انت سمعت اكيد، فبوجود المؤثرات الصوتيه الاحساس وصل لك اكتر بالمكان اللي انت موجود فيه. بالمناسبه فكل الاصوات اللي انت سمعتها دلوقتي اتسجلت عن طريق المايك ده، CVM VM20. تعال نشوف ده ايه. شركه كوميكا بعتولي المايك ده وقالوا لي جربه وقول رايك فيه، فانا جربته. وتعال النهارده هقول لك رايي في المايك الجديد من شركه كوميكا. بس الاول تعال نفتح العلبه ونشوف ايه اللي جواها. هو ده المايك زي ما انت شايف. فدي الشنطه اللي بتيجي معاه، شنطه شكلها حلو قوي، كمان متينه، فهتحافظ على المايك بتاعك بشكل كبير قوي. ومن جوه هتلاقي كل حاجه موجود ليها مكان هنا، فهتحافظ فعلا على المايك بتاعك لو انت بتسافر كتير او لو انت بتحرك كتير. فالديزاين بتاع الكيس اللي هو بيجي فيها يعني جامد. نخش في المهم على طول. اول حاجه ده المايك ده بيجي من نوع مايكات او الديزاين بتاعها اسمه شوتجن. فكره المايكات الشوتجن وايه الميزه فيها ان هي بتكون موجهه على الحاجه اللي انت عايز تسجل الصوت بتاعها، فبتاخد احسن نتيجه من الصوت بتاع الحاجه، وفي نفس الوقت بتتجنب اصوات كتير قوي بتبقى موجوده حواليك علشان هو بيكون موجه على الصوت بتاعك. بيجي كمان معاه USB تشارجر علشان تقدر تشحن بيه المايك ده. بالمناسبه فهو فيه بطاريه داخليه، فانت مش هتحتاج انك تغير البطاريه بتاعته. خليني افتح المايك كده واوريك حاجه. لو دوست دوسه مطوله كده اشتغل، تلاقي عندك سكرين قدام هنا علشان تشوف البطاريه بتاعتك والشحن بتاعها. بصراحه الموضوع ده بيجنبك مواقف بايخه كتير قوي، عشان لو بتسجل مثلا والبطاريه بتاعتك مش مشحونه، او لو بتسجل والمايك فصل، فالموضوع ده هيفرق معاك بشكل كبير قوي. كمان بيجي معاه الجاك 3.5 علشان توصل في المايك وبتوصل في الكاميرا. كمان بيجي معاه دي اسمها ويند سكرين، دي بتحطها في المايك كده، ده بيقلل شويه صوت الهواء لو انت بتصور اوت دور، علشان يعني ايه ما يبقاش الهواء داخل على المايك بهدل الدنيا. كمان بيجي معاه الديد كات، دي المفروض انك لو انت في مكان فيه هوا كتير قوي، لو انت بتصور اوت دور، فالمفروض ان دي بتقلل صوت الهوا على قد ما بتقدر. بس بصراحه لما جربتها ما عملتش معايا اي حاجه، فملهاش اي لازمه. واخر حاجه بتيجي معاه هي التشيك ماونت، دي من تحت هتلاقي ليها قاعده كده علشان توصلها على الكاميرا على طول، ومن فوق فانت هتركب المايك بتاعك بالشكل ده. كمان هتيجي من ورا كده وهتلاقي فيه، انا مش عارف اسمها ايه، بس هي كده حاجه انت بتقدر
توطي وتعلي الصوت منها. طبعا كل صوت بيفرق، وكل مكان انت موجود فيه الصوت بيفرق. لو بتسجل في شقه غير لو بتسجل في شارع، لو بتسجل في مكان فاضي غير لو بتسجل في مكان فيه حاجات كتير قوي تمتص صدى الصوت. فانت تظبط ليفل الصوت على حسب الموقف او المكان اللي انت موجود فيه. وبصراحه اكتر حاجه عجبتني هي الماتيريال اللي مصنوع منها المايك ده. المايك ده يعني معمول تقريبا من الحديد، يعني هو تقيل قوي، وزنه تقيل قوي بصراحه. الكواليتي بتاعه جامد قوي. نيجي بقى لاهم نقطه وهي تيست الصوت. انا جربته في مواقف كتير قوي. هسيب لك انت الحكم على المايك ده بناء على اللي هتسمعه دلوقتي. مره هسمعك بصوت الكاميرا مباشر من غير مايك، والمره التانيه هسمعك بالمايك لما وصلته على الكاميرا. كده انا بتكلم قدام الكاميرا، المفروض ان الصوت دلوقتي موجه او المايك موجه عند بقي، فالصوت يكون احسن حاجه. وكتجربه كمان، فانا دلوقتي وصلت المايك على الكاميرا، فالصوت اللي انت سامعه دلوقتي هو صوت المايك. بس خليني اعمل شويه حاجات كده توريك هل الصوت نقي ولا لا. كان نفسي النهارده اقول لك خد حلاوه، بس معيش حلاوه للاسف، وبدات الحلقه من غير ما اروح اشتري، فخد شيبسي بقى. في بقى نقطه مهمه هقول لك عليها علشان تاخد احسن نتيجه من تسجيل الصوت، او هي تريكات بتتعمل علشان تاخد احسن نتيجه صوت. زي ما انت عارف، علشان تاخد احسن صوت لازم تكون مقرب من الحاجه قوي. دلوقتي وانا بصور الحلقه فانا بستخدم الزوم ده كوحده تسجيل خارجيه، وبكون موصل فيه المايك بتاعي. ده بيكون صوت ملوش دعوه بصوت الكاميرا، ده بيبقى تسجيل صوت خارجي. ايه الفكره انك بتقدر تتحكم في مكان المايك، يعني بيبقى ليك الحريه انك تحطه في المكان اللي انت عايزه، مش بيكون مرتبط بالكاميرا. وكمان بتاخد احسن نتيجه لانك بتبقى قريب قوي من المكان اللي انت بتصور منه. فعملت ايه بقى؟ عملت نفس الفكره مع المايك ده. زي ما انت شفت كده، في المايك ده بيتوصل بجاك 3.5، فتقدر توصله بالموبايل بتاعك. ده اللي انا عملته. طيب الفيديو اللي انا شغلته في الاول، كل الاصوات اللي انت سمعتها دي انا سجلتها عن طريق المايك ده على الموبايل. طيب ازاي انا عملت ده؟ انا قسمت الموضوع لحاجتين. مره هاخد المشهد بتاعي كصوره علشان تشوف الصوره او المكان اللي انا موجود فيه، والمره الثانيه انا قربت قوي من الاصوات اللي انا عايز استخدمها كمؤثرات صوتيه. وصلت المايك بالموبايل زي ما انت شايف كده، فانا قربت قوي. يعني رحت مثلا عند الشجره دي وسجلت الصوت بشكل قريب قوي على الموبايل. بعد كده في مرحله المونتاج اخدت الاصوات دي وحطيتها على الصوره او الفيديو من غير صوت، فبقى عندي المشهد بتاعي وفي نفس الوقت بقى عندي المؤثرات الصوتيه بتاع المكان اللي انا كنت موجود فيه. فقدرت عن طريق المؤثرات الصوتيه والصوت ان انا انقلك في المكان اللي انا كنت موجود فيه. فسريعا كده خلينا نقول ان المايك ده حلو قوي لو انت شخص مهتم بتصوير الفلوجز، او لو انت مثلا شخص بيعمل محتوى على اليوتيوب وعايز يطور من معدات الصوت بتاعته عشان الصوت بيفرق، او لو عندك نفس الاهتمام زي ما انا بعمل، ان انا بروح بس مكان كده وابدا اخد منه اصوات بحيث ان انا استخدمها كمؤثرات بعدين. وكل ده فعلا وسعره مش غالي مقارنه بالاداء اللي هو بيديهولك. تقريبا سعره $129، يعني حوالي 2000 جنيه مصري. فانصحك انك تستثمر في الصوت، في كواليتي الصوت بتاعك. مش لازم المايك ده، عموما اي مايك، علشان فعلا الموضوع بيفرق. ما تنساش بقى لو عجبتك الحلقه انك تعمل لايك وشير وتشترك في القناه لو لسه ما اشتركتش. تنزل تقول لي رايك تحت في الحلقه دي، وعايز تشوف ايه في الحلقات اللي جايه. خد شيبسي.